ولا ادخل جوه الجامعه؟ يا عم رايح فين؟ احنا هنشبشب ده وبعد كده نخش الجامعه. يا عم هو الجامعه دي بتاع مين؟ لا يا عم لو جنبك سجاير يا عم يا عم ادخل شارب خمره وسجاير وريحته. يا عم هو بيدخل الجامعه ده انت مالك انت؟ ادخل تعالى بس ادخل. لا ما يعني اخش وشارب خمره كده. مالك انت يا عم؟ انت تشتري بشرب ولا تشتري بعمل؟ وانت يا عم هتجيب الفلوس يا عم. الله ياخذ الجامعه يا عم ولا فيكم ولا شاشه. انت مالك انت؟ ولا الشيخ هيقول هننفذوه يا عم ولا اي لا انا اعمل قاعده اعملها عالي صوت يا عم والجامع على خلاص. انت مالك انت؟ ولو شارب الخمر. اقعد هنا يا شيخ قاعد سنه الرابع. تعالى بس شفت بقى ايدك ثلاث مرات. لا ايدك ثلاث مرات. ثلاث مرات بعد كده ممكن ثلاث مرات مضمضة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولا الضالين آمين. إنه كان توابا. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كابتن قلت لي خليه يصلي او ينام في الصلاه. لا يا عم اكيد يا عم. لا اكيد مالوش سؤال. قوم يا عم من نومك. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.